راني اخوتي، كي دايرين؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ المهم ما عليناش، ندخلوا في الموضوع. انت اللي ماشي راجل البرير، انت اللي ماشي راجل وخواف، فهمتي؟ وخواف، انت اللي خواف ماشي انا. انا ماشي خواف، انا كنخاف من الله ومن والدي. البشر ما كنخافش من امه. عده معارك دوزت في الحياة ديالي، معارك صحيحه، فهمتيني؟ الحرب الحرب. انت كلب خواف، انت خواف، انت هو اكبر خواف. من هربتي ومشيتي للبرازيل انت خواف ماشي راجل، انت خواف. سير كل مزيان. كنفطر بكيلو د الكلامان على الصباح، الكلب اللي ولد امك، فهمتيني؟ سير تريني. انت مال امك فورمتك هي فورمتي، انت ماك صحيح عليا صحيح والله. نشدك شي بيت نسلخك، نسلخك انا البلاير، نسلخك، حيت انت عندك فورمه ديال العيالات ديال المراوات. ما بقاش نهضر معاك انا، نهضر معاك انت. انت الوان، انا كيهضر معاك نبيل الراجل. انت الوان معروف، الوان كتموت على الالوان، الله يسهل عليك. انا نسلخك انت البلاير، والله تنسلخك، والله اخوتي تنسلخ هاد البلاير هذا. تلعب مع هذيك اوفومبرا نشدو نسلخو فيها، نسلخك. طويل عليك، قيمة عليك، منور عليك، الناس كيبغيوني عليك، انت ما كيبغيوكش والديك، ما كيبغيوكش، ما كيبغيوكش الوطن ديالك، ما كيبغيوكش ولاد حومتك، ما والو، حتى واحد ما كيبغيك. انا محبوب عليك وواعر عليك وماشي كامولي بحالك. انت هو الخواف اللي هربتي، انت خواف. شكون اللي كيهرب؟ الخواف. انت خواف. شكون اللي كيهرب؟ الخواف. انت خواف، هربتي، هربتي من هاد الارض هادي، هربتي حيت خواف، حيت ما كتقد على والو. كون كنتي كتقد ما غتهربش، غتبقى معانا هنا، غتعيش معانا الواقع كما عايشين حنا الواقع، وغتقبل الواقع وغتجيب راسك في الواقع. انت خواف البلاير. عبد الله الشافعي اكبر خواف وحق الله العلي العظيم. انت خواف، نتايا خواف، من هربتي سرطيتي خواف. الا كنتي باغي تقول شي حاجة كنتي تقولها هنا، بينا بحال اللي داروا الرجال، بينا هنا، قولها هنا، تقيا هنا وسنطح وامر الواقع ديالك. انت خواف، انت خواف وود الحرام وود اليهود، والله يلعن امك الوالدين من هذا المنبر هذا. الشافعي الكلب، الله تفو على امك، حاشا الناس مزيانه. انت خواف، انت خواف ومسموت وماشي راجل. كون ما كنتيش خواف غتبقى هنا معانا، كدور معانا هنا، ولكن انت خواف ما قاد على والو. هربتي، هربتي، شديتي طيارة وهربتي للبرازيل، ما قادش صاحبي. شكون اللي خواف، انا ولا انت؟ انت اللي خواف، انت خواف وما تقد على والو. سمعتي يا الشافعي؟ والله ما تقد على شي حاجة. انا كناكل مزيان عليك، مفورمي عليك، بخير عليك، هانيه الحياة ديالي بخير، زويون عليك. نشدك نسلخ امك، نجري انا وياك، انت غتسبقني في الشيء، انت غطيح معايا الطراكسيون، غتغلبني، انت غيديروك معايا في شي سده، في شي قفص بحال هذا. كي غندير لك الشافعي؟ كي غندير له اخوتي بيني وبينكم؟ كي غندير لكم لهاد الشافعي هذا؟ غنشدك غنأدب يماك، حيت انت عندك فورمه ديال العيالات. اول حاجة عندك فورمه ديال المراوات، عندك هادو هما خارجين من هنايا، فهمتيني؟ فورمه ديال العيالات، عندك les hanches، les hanches خاصك تبقى تمشي تدخل l'aérobic، تبقى 1 2 3 4، خاصك تمشي تريني في l'aérobic. الشافعي يا الكلب يا الحمار، الله ينعل لك الوالدين، الله ينعل لك الوالدين. واعر عليك، واعر عليك، واعر عليك انايا باش ما بغيتي، واعر على امك، فهمتيني؟ يا الكلب يا الحمار يا الشافعي المسخ، نعت الله وعليك. ايوا هنا غنبقاو بحال هكا حنايا. تنصح الشباب، شمن نصيحة تنصح الشباب؟ شمن نصيحة خويا تنصحنا انت؟ شمن نصيحة؟ انت ما كتغسلش قصيبتك غتنصحنا حنايا؟ انت الوضو ما كتعرفش توضا غتنصحنا حنا؟ تنصح الشباب المغرب؟ انت مثلي الوان غتنصح الشباب المغرب؟ كي درتي هاد العقلية؟ واش انت بعقلك كامل عقلك ولا انت ما mongolien، ما كتقد على والو، خواف؟ مشيتي هربتي من بلادنا، مشيتي لواحد البلاد، شريتي PC حطيتيه حداك، ما شريتيش انت، ما عندش امك المال ديالو باش تشريه يا الكلب. شراو لك عادوك انفصاليين بحالك، شراو لك PC في راس مال امك السداري، مكمل تماكين، حالتك حاله مقهور بالوحدانية. اش غنقول لك؟ انت خواف، انت خواف، ما قدرتيش تعيش معنا في المغرب، حيت المغرب كيبغي الرجال، فهمتيني؟ كيبغي الرجال. انت خواف. دابا شكون اللي خواف، انا ولا انت؟ انت خواف. انا نضربك نسلخك، انا نسلخك والله تنسلخك بالرب العالي العظيم، وانا ما كنتلاحش عليك، انت اللي كتلاح عليا. باش تعرفني واعر عليك، انت اللي كتلاح عليا، انت كتلاح عليا، فهمتيني؟ الخواف الشافعي المراوي يا الخواف، نعط الله وعليك، حيت انت اللي خواف، انت اللي ماشي راجل. شنو النصيحة تعطينا؟ حنا غلطنا، دوزنا واحد الشمو الدم ديال الحبس، غلطنا، جمعنا طوينا، الله يجعل البركة. هذاك الشيء اللي كتعاود عليه راه عاد موحدين. هذوك الفيديوهات ديالي اللي كتجبد دابا وتبقى انت هي عاد موحدين عندهم 7 سنين ولا 8 سنين. يا الحمار يا المكلخ، جبت شي حاجة نقية، جبت شي حاجة واعرة. دابا نيت انت مكلخ حمار الشافعي اصاحبي، حمار، حيت داك الشيء قديم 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 وقديم، عنده 6 سنين ولا 7 سنين باش ساليش من الحبس. كنعاود وما كنعيطش انا للصحافة وما كيجيو عندي يديروا معايا ندوه صحفية. انت خواف، انا بطال عليك، انا بطال عليك، بطال عليك. كنت ضربت الكسوة ونوريك التبطاليت كي دايرة ديال الابطال، حتى هما الابطال ضاربين الكسوة، ابطال صحاب النجوم، تحية ليهم، dédicace ليهم من هذا المنبر. انت خواف، ما تقد على كسوه، ما تقد على البحر تبحر فيه، ما تقد تبيع في خضرة في السوق، ما تقدر تخدم نجار. انت خواف، ما تقد على والو، خواف. تردني انا اللي خواف وانت اللي خواف. انا نشدك انت نسلخك، انا نشدك انت الشافعي نسلخك، بلا ما نبقى عليك خائن الوطن. انت خواف، نشد دمك نسلخك، راسك نعفط لامك عليه، ها هاك هاك مخلخل امك، حيت انت ما عندكش الفورمة، mongolien، مترتش، فهمتيني؟ خواف، انت اللي خواف ماشي انا، انت اللي خواف. مشيتي هربتي، سمعتي يا الزنديق؟ انا غنكمل معاك يا الزنديق. يا الزنديق كتقول مجوج، ما كتفسدش، وانت ما كتنوضش، انت مراوي ميتلي، قلتيها بفمك يا الخواف، يا اللي هربتي يا الخواف. غتسالي شي من الحيصه درتي عند المشوشر، غنبشر امك ما تخافش، غنتهلا لك فمك بهذاك الشيء اللي على بالي وبالك. تحية لكم اخوتي، وكل احتراماتي لكم، والله يرحم الوالدين. وهذا الخواف الله لا طلقت منه، والله لا طلقت منك يا الخواف يا المشموت. تحية لكم، شكرا لكم. هاد المراوي هذا، هاد الميتلي اللي كنهضر معاه بصيفتو ماشي راجل، بصيفتو لون، هو راه لون الشخصية. شحال تنصحنا، شحال تنصحنا انت ما كتعرفش تتوضا وغتنصحنا انا وننصح الشباب. نصح هذيك اللي معدي عليها، نصحها. انت والديك ما كتحملهمش، انت ما كتحمل حتى شي حاجة في الدنيا، اذا خواف. علاش تزاديتي في الدنيا؟ استغفر الله العلي العظيم من ما قادش بها. خواف، سير للبحر وتلاح، سير اقرب بحر سير له وتلاح، انت خواف. يلا خوتي، تحية لكم، dédicace لكم. انا مع امك يا الخواف يا الشافعي يا الكلب، انا مع امك، انا مع امك، فهمتيني؟ يلا dédicace لكم اخوتي. انت خواف الشافعي، هربتي من الوطن ديالنا، انت اللي خواف ماشي انا. انا كندور كما بغيت في بلادي، كما بغيت كندور في بلادي. انت خواف، ما تقد على حتى شي حاجة، انت ما تقد على مغرب، ما تقد على مدابزه، ما تقد على حبس، ما تقد على زنقه، ما تقد على عسكر، ما عطاوك كسوه. عطيناك كسوه، عطيناك كسوه، كسوه عطيناها لك، لبستيها وما قديتيش على حتى مغربيت. خواف، خواف. يلا سير بحالك يا الخواف، انا معاك شوية بشوية. المغربية، انا ولد سلا، ولد الشيشان، راه داركم في ليه الفوق. المهم ما عليناش. انت خواف، انت هو اللي خواف، انت اللي خفتي من هاد الارض هادي، ها هي شي هاد الارض هادي المغربية وما قدرتيش تعيش معانا، خواف.